أنا أقول لوزير التربية عندك 3 أشهر، هذه طلباتي كلها إصلاحات جذرية في المؤسسة التربوية، 9 طلبات راح أقراها بعد شوي على السريع. إذا ما تحققت وما عدلت فيها، استجوابك راح يكون دور انعقاد الجاي في أول جلستين. مطلوب منك مراقبة خطة التطبيق بالبعثات وإلغاء الموجه منها لتكون عامة، ما تكون مفصلة على ناس معينة. مراقبة إعلانات الأقسام حول التعيين والتأكد من عدم المحسوبية، ويكون هناك معيارا محايدا ومحددا ومجردا، مو مثل قاعد يحصل الآن. حل مشكلة الشعب المغلقة للطلبة، محاسبة المتسبب في الكثير من خسارة القضايا وتحميل الدولة المال العام.